هلا اصدقائي، شلونكم؟ شخباركم؟ تعالوا اليوم نسوي التمرية البصراوية على اصولها. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. هنا مثل ما تشوفون خليت بالطاوة انا قدر من السمنة، هالدور ضفت الها الطحين، وابدي احمس الطحين الى ان ينطيني اللون الجوزي الغامق. هنا يعني معناته خلص، هو هذا اللي اريده، اللون مالت الطحين. شوفوا حبايبي بعد ما حمسته شلون صار لونه. وهسه حبايبي بعد ما حمسته اضيف الى التمر. طبعا التمر شلت النوى مالته كلها، وهالدور ضفته على الطحين وهو حار، بس هنا نصيت النار كلش وبديت ادقدقه بالطاوة. وبعد ما دقدقته هيجي هسه اطفي النار عنه وابدي الابس الطحين بالتمر، وخليت الى الهيل. طبعا شوية يراد له تعب، وهالدور خليته بالصينية وبديت الابس بيهن. شوفوا بهاي الصورة، بس خلوه شوية يصير فاتر مو حار كلش على مود تقدرون تسوونه. يعني التمرية يراد لها شوية تعب. حبايبي لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس واللايك. وهسه حبايبي بعد ما كملنا شوفوا التمرية مالتنا ما شاء الله تبارك الرحمن تخبل. وهسه اترككم في امان الله، الى اللقاء.